في إطار تطوير رياضة السباحة يشهد المسبح النصف أولمبي مدني محمد ببرج خريس إقبالا منقطع النظير. أطفال وشباب من مختلف الأصناف العمرية يفوق عددهم 400 سباح يوميا من مختلف بلديات الدائرة، يؤطرهم مختصون في الرياضة بالتعاقد، غير أن هذا التعداد للمؤطرين يبقى غير كاف حسب رئيس وحدة المسبح. تكوين وترفيه للأطفال والشباب قصد تخريج دفعات تشارك في المنافسات الجهوية والوطنية للسباحة. احنا ثاني حابين انه نتعلموا السباحة باسكو البحر بعيد علينا ما نقدرش نروحوا لهذا المسبح قريب لينا ونقدروا نروحوا له. انا نجيو هنايا نتعلم في لابيسين ويدربوا فينا المكونين والمؤديين. احنا ما نروحوا البحر داروا لنا هذا المسبح باش نتعلموا فيه، داروا لنا مدربين يدربونا. وأمام الطلب المتزايد على خدمات المسبح تم تمديد ساعات العمل إلى غاية 9 مساء، مقسمة على عدة حصص لتلبية رغبات أكبر عدد ممكن من الوافدين على هذا المسبح. عدد الجمعيات المنخرطة معنا 3 جمعيات، واحدة منها مختصة في السباحة. عندنا نقص كبير في التأطير، احنا نطلب المسؤولين أنهم يزودونا بمؤطرين إطارات مختصة في الرياضة. المسبح عنده أكثر من سنة ونحن في العمل، لحد الآن لم نتلقى تجهيزات خاصة بالمسبح. 200 دينار جزائري للساعة الواحدة للفرد، تسعيرة لاقت استياء كبيرا من طرف الأطفال والشباب مع ضعف القدرة المالية للعائلة المتوسطة الحال. ليبقى المسبح نصف أولمبي ببرج خريس المتنفس والمدرسة التي من شأنها المساهمة في تكوين وتخريج أبطال في السباحة الجزائرية.